يقول أحد الحكماء: أعان الله أصحاب الظنون السيئة على أنفسهم، فهناك مسافة طويلة جدا بينهم وبين الراحة. سألت زماني سؤالا: هل الراحة بالموت ودخول القبر، أم باللعب وطول السهر، أم الحل اعتزال كل البشر، أم البكاء حتى تنفجر؟ فأجابني: ليست الراحة بشيء مما ذكرت، بل هي بذكر الرحمن وقراءة القرآن لآخر أيام العمر. فأعظم راحة تكون بلذة القرب من الله عز وجل. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم اجعلنا من أهل الذكر والقرآن، يا حنان يا منان. لا أحد يكون عمره ربيعا، ستتناوب عليك الفصول الأربعة، تلفحك الحرارة، تتجمد في صقيع الوحدة، وتتساقط أحلامك اليابسة، ولكن كن متيقنا أن حياتك ستزهر من جديد. احترامك للناس لا يعني أنك بحاجة إليهم، فتلك أخلاقك حتى وإن كانوا لا يستحقون. لا تحاول أن تكسب العالم وتضحي بنفسك وروحك، فالحكمة دائما أفضل من الذهب والفضة. السعادة لا تشترى بالمال، بل تنال بالرضا والقناعة. العلم نور والجهل ظلمة، فاحرص على طلب العلم في كل وقت وحين. في كل مرة تفشل فيها تكون قد اقتربت خطوة من النجاح. كلما زاد علم الإنسان زادت معرفته بحجم جهله. النجاح لا يحقق بالصدفة، بل يأتي بعد كثير من الجهد والمثابرة. كما تزرع تحصد، فاحرص على زرع الخير لتحصد السعادة والرضا. لا تنتظر أن تأتيك الفرص، بل ابحث عنها واعمل على صنعها. لا تقارن نفسك بالآخرين، بل قارن نفسك بنفسك بالأمس. إذا أردت تغيير العالم فابدأ بنفسك أولاً. لا تحزن إذا فشلت، فكل فشل يعلمك درساً جديداً. لا يوجد شيء في الدنيا يمكن أن يساعد الإنسان بفعالية على البقاء حتى في أسوأ الظروف، مثل معرفته بأن هناك معنى في حياتي. لا يوجد شيء في الدنيا يمكن أن يساعد الإنسان بفعالية على البقاء حتى في أسوأ الظروف، مثل معرفته بأن هناك معنى في حياتي. سألوا حكيما: لماذا لا تنتقم من الذي يؤذيك؟ فرد ضاحكا: وهل من الحكمة أن أعض كلبا عضني؟ احذر من المبالغة، فإن الثقة الزائدة تصبح غرورا، والمديح الزائد يصبح نفاقا، والتفاؤل الزائد يصبح سذاجة. السعادة هي أن تكسب أشخاصا لا يجيدون التصنع ولا يتلاعبون بالمشاعر والحروف، وقد تغيب عن أعينهم ولكن لا تغيب عن قلوبهم. لا تجعل طيبتك كتابا يتصفحه الجميع، فهناك أناس لا يستحقون منه حرفا.
أحيانا لابد أن تدير ظهرك لبعض الأمور خشية التعارك مع صغار العقول. قيل في المثل: علاج الجاهل التجاهل. كثرة التنازلات في البداية تجعلك لا تملك شيئا في النهاية. الضربة التي أتتك ظلما ستعود لظالمها غدا، فلا تشغل بالك بالانتقام من أحد، فربك يتولى رد المظالم. الحياة لا تعطي دروسا مجانية لأحد، فحين أقول علمتني الحياة تأكد أنني دفعت الثمن. إذا كنت لا تريد أن تندم يوما ما، فإليك 3 أشياء في الحياة لا يجب أن تعطيها أبدا بشكل مفرط. أولا، الثقة، بغض النظر عن مدى ثقتك بشخص ما. يجب عليك دائما أن تحتفظ بقليل من الحذر، لأن أفضل الأصدقاء اليوم يمكن أن يصبحوا أكبر الأعداء غدا. ثانيا، لا تحب أبدا شخصا أكثر مما تحب نفسك، لأنه إذا كانت سعادتك تعتمد على حب شخص آخر، ففي اليوم الذي سيدير ظهره لك، حياتك أيضا يمكن أن تدير ظهرها لك. ثالثا، اللطف، بغض النظر عن مدى لطفك. يجب عليك أحيانا أن تتعلم كيف تقول لا، لأنه إذا لم تستطع في بعض المواقف قول كلمة لا، فإن الأشخاص الذين يأخذون منك لن يتوقفوا عن الأخذ أبداً.